كلها ويكشي حتى يعالجون في مشنقه في الصبح. يعني مش هنقول لك صور البطاقه ها. انت كنت رايح فين دلوقتي الصبح؟ انت راكب القطر؟ رحت اندب القطر من سوهاج، انا اساسا من طحطا. تمام. رحت اندب القطر من سوهاج. كنت رايح فين؟ اتحرك بين القطر راح مصر. هنروح فين؟ رايحين نشتغلوا. رايحين فين؟ القطر الثاني قال لك دخل فيه من ورا اتبهدلنا كلنا، اللي اتقلب على بعضيه. تبص ورانا طلعنا لقينا العربيات متقلب، اللي في العربيات نفسه اللي ما فيهاش حاجه وقع اتكسر. يعني في العربيات اللي ما اتقلبتش الناس اتكسرت، اللي روح على بلده روح واللي قاعد قاعد. الناس هتموت، الناس ماتت كلها. قطرين يخشوا ببعضيهم، واحد داي وواحد ماشي من قدام والتاني يجي يخش فيه من ورا. هل ده مين المسؤول عنه؟ وزير السكه الحديد ورئيس الجمهوريه واي واحد مواطن من شغال عسكري وكل عساكر في الجيش. يعني اغلبيه الناس اللي ميته دي مين كان راكب معاك في عساكر. مين كان راكب معاك مسافر بيه؟ انا مسافر وحديه، والناس اللي ميته كلها يعتبر اخواتي. اي حد اتعور، اي حد مات يعتبر ده اخويا انا. وانا معتبر نفسي ميت ومعتبر نفسي ميت مكان الميتين. كله مصريين، مفيش حد. كلنا مصريين وكلنا مسلمين وكلنا مسيحيين وكلنا عساكر. كلنا مسلمين وموحدين بالله وماشيين. ده كل واحد رايح على اكل عيش عشان يجيب 100 جنيه لعياله. عشان مين؟ عشان ايه يحصل ده كله؟ يعني مين مسؤول؟ اتقي الله في الناس دي. اي حد مسؤول، اي حد مسؤول. احنا لا هنغلط في حد ولا هنسب ديانه ولا هنشتم ولا تبع اي حد. اي حد مسؤول عن السكه الحديد يتحاسب من رئيس الجمهوريه لغايه اللي عاقل المزلقان نفسه. اصغر واحد اللي عاقل المزلقان يتحاسب فيها وتدام يشوفوا مين المسؤول عن المشوار ده. وحق الناس اللي ماتت دي عند مين؟ ربنا يتولاكم. عند ربنا. حق الناس اللي ماتت دي ربنا يتولاكم. ربنا اللي يتولاكم. ربنا يتولاهم. الحادثه حصلت في رمسيس قبل كده الناس ولع. ما سابش، ما المشكله ما حدش حصلت في رمسيس ولع. الناس ولعت في رمسيس والناس ماتت في العيار. حصل. وكل سنه هتحصل حادثه قطر. حصل. الناس تركب عربيات. اشرف رسلان يتقي الله في الناس. سعادتك من الاسبوع. احنا نعرف اشرف رسلان يتقي الله في الناس ويتحرك من كرسيه. عايزين نشوف اشرف رسلان يتقي الله في الناس. اشرف رسلان إن كان اشرف رسلان ده هو ماسكيه يتقي الله في الناس. مهما يكون هو مين اشرف رسلان يعتبر اخوه اللي كان راكب القطر. اي واحد مسؤول يعتبر حد قريب وكان راكب القطر ده. واي حد في منصب وفي مهما يكون من اول رئيس الجمهوريه لغايه اللي ماسك المزلقان يتقي الله. يتقي الله في اكل عيشه، يتقي الله في منصب. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني ما حدش. حسبي الله ونعم الناس دي الوكيل. الناس دي طالعين عيل صغير دلوقتي. شفت انت؟ ماشي. الناس دي هي كلهم شباب الميتين. والناس دي هي اللي بتدفع الخراب ده من دمها. الناس دي الخراب ده بيدفع من دمها برضه. ما حدش بيدفع حاجه من جيبه. محدش قالوا لك قالوا زمان قالوا زمان هيتهربوا من القطوره. الصعايده هيتهربوا من القطوره وما يدفعوش في القطوره. قال لك غرامه 50 جنيه اللي ما يدفعش. اصبحت الناس ما فيش عيل صغير هيخش القطر من غير ما يدفع. اللي معاه كرتون دلوقتي وندخل بكرتونه هيدفعوا على الكرتونه برضه. الخراب ده يعني احنا ده كله الحاجات دي ما حدش بيدفع بثمنها، لا وزير ولا رئيس جمهوريه ولا حد. حدش مسؤول. ده اللي بيدفع ثمنه. احنا المسؤولين. الخراب ده الشعب هو اللي بيدفع ثمنه واحنا بندفع ثمنه. ما حدش فيش وزير بيدفع ثمنه وما فيش مسؤول بيدفع ثمنه. الشعب اللي بيدفع ثمنه والشعب برضه هو اللي بيموت. واي حد هيسكت عن الحق يبقى ده هو شيطان. اي حد شايف الحق يبقى شيطان اللي ما يتكلمش عليه. سواء كان واحد من انهي قريه من انهي محافظه من اي مركز. يا ريت ما يسيبوش حق الناس دي يروح لله عشان هتتكرر تاني. عشان هتتكرر تاني ما نبطلاش. القطوره دي ما نبطلاش ابدا. من اول ما طلعنا شفنا رمسيس بعينينا. شفنا العياط بعينينا. كل حاجه احنا شايفينها في المنيا اللي شفناه بعينينا. الناس هتولع في رمسيس. الناس اللي هتولع في رمسيس دي لسه ما خلصتش. لسه الناس قاعده محروق عليها لغايه النهارده. ما في سنه تعدي لله على خير. ما في سنه تعدي لله على خير. ياخد اتقوا الله. اي حد مسؤول يتقي الله. صور الخراب ده وصور الناس اللي صور يا عم. غريبه تقول طالع من مراقع. الو كنا عايزين حد
من اهل المصابين او حد كان راكب القطر، انت كنت راكب القطر؟ انزل احمد اهاب. خراب يا رب، خراب. بعت لي حسن، بعت لي تبع الدستور اهو، بعت لي اشاره بس مش راضي يعني. تبع يا اساس. طبعا موقع مصراوي.